حبايب قلبي، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اليوم رجعنا لكم بشرح جديد، هو كيف تطلع explore الفيديوهات مالتك. مثل ما انتم تشوفون، هسه حاليا عندك 15 K هذا الفيديو، هذا 40 K، هذا طالع explore همينه 1 K. حبايب قلبي، اذا تردون الفيديوهات مالتكم تصعد، اكو طريقتين تسويهن، تمام؟ اول شي تخلي لي like ومتابعة للحساب وتشترك بقناتي على اليوتيوب، تشترك بيها وتفعل زر الجرس، تجي على ثلاث نقاط فوق، بعدين اعدادات الخصوصية، بعدين شي اسمه تفضيلات عفوا، بلاغ عن مشكلة. تجي تشي تدخل على بلاغ على مشكلة. شوية تعرف النت يمنا بالعراق ما شاء الله سريع جدا يعني. فتدخل على شيء اسمه الفيديوهات والصوت، هذا الفيديوهات والصوت. بعد ما دخلت على فيديوهات والصوت، تكتب الفيديو لا يعمل، لا، هذا الفيديو تأخر على الفيديوهات اثناء التشغيل، الصوت ولا يعمل، كيف تشغيل، ايقاف التشغيل، كيف عثور على سجلات. دقيقة، انشاء فيديو، هذا انشاء فيديو، تضغط على انشاء فيديو، بعدين قلت لا يمكن لك الوصول الى الكاميرا، لا، شاهد الكاميرا السوداء، لا، صوت منقود، لا، تحميل صور وفيديوهات من الجهاز، لا. تدخل على نشر الفيديو، هذا نشر الفيديو. هاي اول طريقة. لازم حظر من النشر، لا، تعذر النشر الفيديو، لا، تبطيء، اخرى، هذا اخرى. تضغط على شيء اسمه اخرى. شو تكتب هنا؟ شوف، اكتب هنا، أنا كتابة هي وحدة. شو تكتب؟ تكتب، عفوا، تعطي لا، بعدين هل تحتاج لنا المزيد من، قل له ايه. لازم تكتب لهم للشركة كتابة ان انت محظور. اكتب طا، دقيقة، طاب طاب يومكم تيك توك، لقد لا قد تم حظري من طاب يومكم تيك توك، لقد تم حظري من ال explore. حبايب قلبي، باع، اكتب لهم طاب يومكم تيك توك، لقد تم حظري من ال explore، ارجو فتح explore على حسابي. تعطيه ارسال. هاي اول شي سويته. ثاني شي تجي تنشر، ثاني مرحلة تجي تنشر فيديو، وبعد 10 دقائق تصعد بث مباشر. ضروري تسوي هاي الشغلة، اذا ما تفتح بث الفيديو مالتك ما يصعد. لازم تفتح بث مباشر، حتى لو تشغل قرآن، تشغل اي شيء، المهم انت تنشر فيديو وتصعد بث مباشر. يعني سوي هاي الطريقة وبعدها تنشر فيديو، بعدها يردون عليك الشركة خلال 24 ساعة، بعدها تنشر فيديو، تصعد بث مباشر، تفتح بث مباشر لمدة ساعة كاملة. كل ما تنشر فيديو تصعد بث مباشر ساعة كاملة، كل ما تنشر فيديو تصعد بث مباشر ساعة كاملة. وراح تطبق هاي الشروط 5 ايام، راح تشوف النتيجة كلش حلوة. تحياتي للجميع، وان شاء الله استفاديتوا بالفيديو. لا تنسون الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، و like like ها.